Allahu Akbar. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk ta'abbud a'udzu billahi ta'abbud a'udzu billahi minasy syaithanir rajim a'udzu billahi minasy syaitanir rajim tasmiyah Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahu Akbar. Subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk a'udzu billahi minasy syaithanir rajim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Maliki Yawmiddin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanakallahumma Subhanakallahumma wa bihamdika
وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. हर आयत पे रुकेंगे तो यही तरीका होगा, अगर मिलाएंगे ये तीन आयतें मिलाता हूँ फिर इस तरह पढ़ना पड़ेगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك. الله أكبر. الله أكبر. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك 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 وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك. الله أكبر. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله
الله الرحمن الرحيم بسم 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 الله الرحمن الرحيم جزاكم الله تعالى وخشوع حضور الله أكبر سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين ये सूरत फातिहा पढ़ बैठ के पढ़ रहे हो, इमाम के पीछे हूँ, खुद पढ़ रहे हो। सूरत फातिहा के बाद आमीन कहना सुन्नत है। हर हालत में यदि बैठकर खुद पढ़ रही है या इमाम पढ़े तो मुक्तदी भी आमीन कहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم
يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سبحان ربي العظيم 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 سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد ربنا لك الحمد صدق الله وصدق رسوله النبي الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى الله أكبر الصلاة وقف العاصفات نشرا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء أفرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أوقتت لأي يوم نجر اليوم الفاصل وما أدراك ما يوم الفاصل ويل يوم للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يوم للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين وجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يوم للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاءة أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يوم للمكذبين التحيات لله التحيات لله والصلوات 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 والطيبات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله मेरे और आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तशव्वुद अत्तहिया ऐसे सिखाते थे जैसे कुरान करीम की आयत और सूरत सिखाई जाती है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. التحيات لله التحيات لله التحيات لله التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات السلام عليك أيها النبي السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله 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 وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنك حميد مجيد. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد
مجيد إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي बकरी तकलीफीन ने किसी दुआ को याद किया है तो इस दुआ में दो फवायद हैं, वैसे तो कई फवायद हैं। एक औलाद के हक में दुआ है, एक वालिदैन के हक में दुआ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक को जो दुआ सिखाई है दुरूद के बाद, वो भी उसका भी इंशाअल्लाह आगे तज़किरा करेंगे। रब्बना व तक़ब्बल दुआ ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي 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 ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين